شنو زعما؟ وتبارك الله على العزاز ديالي، كيف بقيتو؟ مزيانين؟ غنتواطى معاكم بعدا شوية الفوق بعد هاد العقيبه شوية. اميره في غاده؟ يا بسم الله، الله يا ربي يا ربي لك الحمد. السلام عليكم خوتي العزاز، كيف بقيتو؟ مزيانين هانيين لاباس عليكم، اموركم على خير. يوم فيديو جديد مع اختكم رجاء اخوكم منعيم. نتمنى هنا الاعجاب ديالكم ويكون خفيف ظريف على قلبكم يا اغلى متتبعين على قلبي. شكرا لكم على تعاليقكم الزوينة، شكرا لكم على تشجيعاتكم لينا، شكرا لكم على الكلام ديالكم الزوين، شكرا اللي فرحتوا لينا من قلبكم، وشكرا على الافكار ديالكم وعلى النصائح ديالكم الزوينة. اللهم انت على يحفظكم ربي ويخليكم ليا، وراني حامله وكندعي من كل قلبي، وهاد الدعوة كتخرج من القلب قسما بالله العزاز. الا راكم كي بحال نقيطه العسل كتكتوا لي في قلبي قسما بالله، هو اللي فناكم ومعاونينا وواقفين معنا بالقدرة الالهية وكل شيء بالله سبحانه وتعالى، وبكم نتوما بكم نتوما العزاز. والحمد لله ربي كبير اللي يعرف الله سبحانه وتعالى، والله يحفظكم ليا خوتي. واليوم فيديو جديد مع اختكم رجاء. دابا راه كيما شفتوا هاد الطلينطات كنا نشرناهم البارح وما يبسوش، بقاو شوية كما كنقولوا شوية خصهم يزيدوا ينشفوا. قال لي منعم ما نخليوهمش في السمرة، ندخلوهم باش ما تطيحش عليهم السمرة يزيد يفزقوا، وفي الصباح ان شاء الله عاد نخرجوهم. ايوا منعم شفتك. وتبارك الله عليكم المتتبعين ديالنا العزاز، وكي دايرين لاباس عليكم، كيف بقيتوا مع الصحيحة؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال يا ربي. وشكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينين وعلى الدعم ديالكم ابنتي، على الدعم ديالكم الزوين وعلى اين هي هذه؟ هذيك باش ما يبقاش مدلي الناس. الركيزة طاحت، الا طاحت الركيزة. ها هذا بنتي هذه حيت عندها صافي نصور بنتي، اني كنصور صافي. جيب لي بنتي حجره اميره. لا جيبي حجره بنتي، جيبي داك الخدا ما ديريهمش تا. المهم هاد السلك خصنا ندقولو راه فينا ديك الركيزة هذه محشاتها غير ديك الساريه، حنا غنديرو لها ندقولها. هدايا بنتي هدايا كيجينا الصداع في الفيديو. خدا لي حطيهم فين كنت حاطهم انا البارح، راهم ناشفين شوية باقيين باردين مع الجناب. ويلا خوتي العزاز، المهم العزاز ديالي الله يحفظكم ليا، شد لهم هاد السيد السطح، انا بعدا كيسطيني غير السطح ياك مفجج ما شاء الله وزوين. شنو نقول لكم الصراحة صباح زوين هذا النهار. شتي النقا شحال زوين كي كيعطي التصوير، كي كيجي في التصوير كيجي واعر النقا راه شي حاجة. ها انتم اخوتي النقا الصراحة الله زوين اخوتي. هما العزاز هاد الشيء اللي طيح يعني اللي عوات مؤخرا الصراحة دوت الدنيا. ها انتم خاصة ولا شوية الخضار يعني بانت الخضوره تبارك الله والدنيا زيانات والبقوله لا تسالوا شي العزاز. يلا اخوتي خليكم على الفيديو ديالنا وتبارك الله عليكم. الله يحفظكم ليا وجعل ربي يوقف معاكم. اليوم نهار ديال الصابون، هاد الصابون ما كتبش كنت البارح غادي نصبنو كما قلت لكم. ايوا خرجنا عاوتاني شغل اخر، واليوم عاد ان شاء الله نشعل الماكينة اجي منعم قرا. المهم هنايا عندي كنصبن حويجات تاع البوس، وهنايا عندي دوك هازله الكحل بوحدو، اللوان بوحدهم، حويجات اميره بوحدهم. هادو هنا شي خوامي عندي غادي نصبنهم حتى هما. وهادو الخديديات اللي كنت جبت معاكم ودرت الصوف ديالهم ينشف قدام الشمس، هما هادو. انا دابا غادي نتكلف بالصابون، وعندي هنا المعينات غنغسلهم ان شاء الله، ونضرب تسييقه لهذا كلشي ان شاء الله معاكم، شي تسييقه لهاد المراح حتى يولي كيشعل هكا. حيت بزاف الاخوات منكم العزاز قالوا لي رجاء من الاحسن يعني وكان صلحتي داك سميتو الارض ديال المراح باش ما يبقاش يعذبك في السياق. ان شاء الله العزاز واي خطوة درناها غنبارطاجوها معكم شوية بشوية خوتي. راه غنموت اللي كتجي بخطره. حنا اي حاجة درناها غنبارطاجيوها مع العزيز ديالي. ودابا المهم هاد منعم كنقسمو الصبر، انا غادي نتكلف بالصابون وغندير الغدا وغنغسل هاد المواعن ونجمع هادشي، ومنعم غيتكلف بواحد المهمة، غتشد ارلي الكاميرا وغتزيد انت المهمة ديالك. يلا خليها هكا كاع ما تقطعي. بسم الله على بركة الله. وتبارك الله عليكم اخوتي العزاز، كي دايرين؟ شوف صوب داك الشعر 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 يا شمس عشي. وهادو غير متتبعين. يلا يلا سير وليتي داير كيف الروج. المهم العزاز غادي نخرج هادو بعدا برا باش يزيدوا ينشفوا. ولا عرفت منعم دابا هادو كيكونوا نشفوا بحال اللي تقاربهم قاربهم. دير وحده هنا هاي في هاد السلكه، ديرها ديرها ديرها. يلا يلا هاكا هذيك الغليظة منعم ديرها رافي. الله على شميشه يا ربي مي كنسالي. فيهم الرقيقة فيهم الغليظة. وشنو قول لهم اخوتي المتتبعين دابا بحال هذيك اللي هز منعم هذيك غليظة، وهذه هادو اللي دابا هنا منشورين القيوقين. ها نتوما كل حاجة والثوب ديالها. دابا ملي كنمشيو حنا عند الخياط نفصلوا شي جلابه راه كاين الثوب اللي فيه وفيه، وكاين الثوب اللي فيه وفيه. راه شي تماره والله تنسالك شي جلابه من طرطق. السلام عليكم. دابا بالعادي بغات قالت لي زعما ملي كنمشيو عند شي خياط كنبغيو الثوب الجلابه الرقيقة الغليظ، زعما كاين ديال البرد كاين ديال الصيف كاين المزيان غير بالتكنيك وضروري راك هاد الجلابه كنسالوها لك. المهم العزاز شوفوا الطابلو فين داروا، كانت هي الجلابه ديال العيد. وانا شي كندورها مولاي ان شاء الله، خيطه بالطروافي وداك الشيء ديال الزهر ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي خلقنا باش نلبسو وناكلو ونتمتعو صافي. هادشي علاش خلقنا الله حنا الدنيا، حنا بجوج الدنيا دايزه وغنديو معنا بهاد الدنيا حتى حاجة. صافي غنديو معنا ولا ما غنديو حتى حاجة؟ غنديو معنا العمل الصحيح. اييه هو زعما ما الحسنات بصح، غنديو معنا بزاف د الحوايج زوينين عرفنا نخدموا عليهم في الدنيا. عرفتي اميره بزاف د واحد التعليق لقيته قالت لي وحده مسكينه قالت لنا كتبارطاجيو معنا كلشي، علاش مخبعين علينا اميره غناكلوها؟ واقول لهم راكم ما غتاكلونيش المتتبعين، قول لهم انا راني غير واحد الطبايزه واحد سمعتيني، قول لهم غير نتعلم نهضر وغادي نبقى سمعتيني. ديري لهم like، قول لهم غير ديروا like بابا. شوفي دارت dislike، ديري like، قول لهم ديروا like. شوفي بنتي قول لهم ديروا like باش بابا يشري لي جلابه. يلا بابا جلابه، يلا ديروا like، يلا قول لهم ديروا like، يا ديروا like. ايوا هذا ما كان العزاز، الله يحفظكم ليا وجع ربي يوقف معاكم. وهانتوما شوفوا الدنيا كلها تزوقت بالفراش، كنشرو وندخلو ونشرو ونوليو نخرجو. هذا ما كان اخوتي. شميشه واش من شميشه، ناخذوا هاد الدجاجة منعم. شوفوا على الدجاجة هانتوما فيها البيض والقهوي والكحل احمر ورجليها صفرين. يلا العزاز هاد الحصيرة وهاد الزربيه كانوا عند مرت خالي، ما قديناش نطلعوهم في الليل. قلت لها مرت خالي ندوزو ما عندك ينشفوا، حتى ينشفوا يطلعهم منعم هو عاد طلعهم هاد الصباح. هادي دي كسميتها الزربيه والحصيره. هزي الكاسه اميره، هزي هزي. ودابا غندخلوا للمنزل ديالنا. فينك يا منعم؟ شوفوا على روينه، شوف ما تديوهاش منا قلة الصواب، ولا اني غندير لكم قبل ياك منعم، قبل وبعد. ما تديوش. انا الكوزينة كتجيني مقناطه لداخل نصاوب فيها، كنخرج هنا نخدم شغيلي، وهنايا غندخلوا لهاد سيدي كنقولوا له حنا السقيف، ياك ياك موراي سقيف. واش من سقيف اليوم؟ البارح راه بابا خمل فيه شوية، قمل اخواتي العزاز قالت لي نينا غير بالنوافق اجيتي واش حامل المجمع بحال غنشوي الضرايب. ها انتم واحد الله ياه. ها جوج. هذا ديالنا ديال الحديد. المهم حسب غير انت خاين صور اجي هنا. حيد امير. اجي يا ولدي. ها جوج. ها ثلاثة. ها ثلاثة. الوالدة كانت تدير جوج حيت واحد ما لقاتش غير صغيور، ها نتوما ضيق. هذا كان دارتو لنا واحد الجار الصراحة. أربعة. هادو راهم كلهم مصاوبين على اليد ماشي مشريين. لا هذا اللي مشري، هذاك هو اللي مشري ديال الحديد. حنا زعما كنا في المدينة. المهم العزاز ما نطولوش عليكم وما كما الفيديو تيدوز. هانتوما غادي هاد السقيف منعم دخل الحاجة اللي صالحه غادي يستفها ويحطها، والحاجة اللي ما صالحاش غادي حاشاكم نرميوها. سمعتونا اخوتي؟ حيت هاد الرباله الا ما هاد الروينه الا ما نقصناش منها ما عمر هاد البيت غيتجمع. ها انتم هذا هو بيت عندنا حنايا ديال ملي كنا هنايا، بيت ديال الروينه، بيت ديال كما كنقولوا بيت الكراوش، هي هما هذا الاساس. المهم اخوتي ها انتم منعم هادشي كامل جبدو، وهادشي ديال هادشي ديال الخدمة ديال الباله والفاس وهادي حطهم على جنب، وغنعطيك الماء ونرشوه ونشطبوه ان شاء الله، وغادي نبارطاجيوه مع العزاز كي غيولي ان شاء الله يا ربي بحول الله. المهم هنا شي ميعنات يعني ما صالحينش كاع، حاشا وجهكم هاد البرمق. حنا العزاز اعزكم الله حنا عندنا عيب هكا نوقفوا شي حاجة قدام شي واحد هكا كحلة بحال الطاجين بحال برمق كحلة، هذه خاميه. المهم اخوتي كل نهار شوية راه حنا جايين دقه دقه، ها انتم باش الدنيا تبان شوية وتنظف شوية. ايوا هذا ما كان العزاز، الله يحفظكم لينا ويجعل ربي خليكم معنا ان شاء الله تنوريكم. المهم انتم شفتوا الروينه وغتشوفوا كي غنرجعوها، ما نطولوش عليكم بزاف. ولا لا يلا خرج امير عين سي منعم الله يحفظك من العين. المهم العزاز شديت لكم منعم فين راه وصل، ها انتم ضروري تشوفوا التعب ديال منعم عاد تشوفوا النتيجة كي غتخرج ان شاء الله في التالي. الله اخوتي لا هادشي لا شوف دابا واخا تكرفصتي في التالي غنضربوا احسن دوش ديال العربية من داكشي الرفيع ونبارطاجيوه مع العزاز ديالنا. دابا خوتي ما غاديش علينا في هاد الحالة وفي هاد التكرفيص، راكم عارفين العزاز بحكم البادية والشغل اللي كتباتي فيه هاد النهار غتصبحي عليه غدا. ندوزو التماره ديالنا ان شاء الله، وديك الساعة ما كاين سيدي غتدوش وبدل صافي. المهم كما كتشوفوا معنا منعم خرج داك الكراوج كاملين اللي كانوا في البيت، وها انتم هما منهم هنايا. غنستي اللي خصو يتستى، ها انتم بحال هاد الياجوره خصها نغسلها ان شاء الله، نحتاجوها ياك منعم. هاد الياجوره هذيك الجليجه الكبيرة، هذا بوصيار غنعلقوه، وهذه وصيلة زوينة ديال جوج خبزات. عينه اميره حتى هي نغسلها. وهذا ما كان هذا البيض الوالد، ها نتوما طلع شي نهار مولاي ما يجينيش ما يجيكش. واش رجل الحيانيين هما ديال واحد. ها نتوما خوتي وندخل نشد لكم ديك الرحيبة الاخرى. ها نتوما راني خوتي ما حتى شي حاجة، داكشي لقيتو هنا غيبقى هنا، داكشي ماشي ديالي لا حاجة ما غنلوحها، داكشي ديال موالي اخوتي العزاز، فاش ما بغاو يستعملوه. ايوا هذا ما كان العزاز، والهلا خطيكم والله يخليكم لينا. ودابا غنخليهم منعم ان شاء الله يستف السقيف وعاد نشد لكم النتيجة في التالي. الله يحفظكم لينا ويجعل ربي يسهل عليكم ويوقف معكم ربي يا ربي الحبيب. هانتوما كنبارطاجيو معكم حياتنا وهادشي اللي الروتين، بزاف الناس عجبهم الروتين ديالنا والله القسم، قال لك الروتين ديال البادية ما بحال روتين. الله يحفظكم العزاز. هذاك الروتين ديالنا حنا زايد شوية، الروتين ديالنا واعر الصراحة زوين والله القسم اخوتي. فاش كتموطا الفيديو وكتفرج اقسم بالله كيعجبنا الفيديو ديالنا الصراحة والله. جمجموا العزاز وعاونونا، راه باقيين طامعين في الله وفيكم اخوتي، والله يسهل عليكم. وفيديونا باقي معكم ان شاء الله مستمر، حنا باقيين معكم العزاز. انا باقا في روينتي ومنعم هانتوما راه قرب يسالي غيسبقني. ايوا هذا ما كان العزاز، الله يحفظكم لينا. دابا خوتي العزاز كما كتشوفوا رجا كدير لينا الطاجين، هادو سليمان هما بخيضات. هانتوما وهذه كبيده. هانتوما خوتي العزاز. وهنا راه دارت شنو درتي هنا؟ درت القزبر وتنحك الثومه، شوية تحميره، شوية سكينجبير باش غتشرملي، وشوية ديال الملون. الله يرحم الوالدين، ديري غير مطيشه وحده. لا وحده كنحكها وحده تنقردها باش ما كيتحركش. هاد البصله هادي راه خصك تقسميها على 4 صافا وديريها في الفريغو. صافي واش كتسمعيني ولا؟ بطاطا ديري غير وحده كبيرة وحده صغيرة. وغير حيت ما عنديش هكا قريعه ولا شي حاجة ما ديريش 4 بطاطات، راه كيلو تما راه 10 دراهم. المهم العزاز هدايا غديوتنا كنوجدوها. ها انتما يلا خوتي مجروحة تبقى توزود لي نتوما حارة. يلا خوتي خليكم معنا ولا يخطيكم. ها انتما كما كتشوفوا الروينه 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 في الكوزينة. ها انتما ها الروينه. ها انتما خوتي كي كتشوفوا. ها بنتي راني جاي. حط الديكور في السطح واعر. ها انتما الحوايج في منشورين. ها انتما داكشي ديال البلاد 100%. ها بنتي ها انتما خوتي. ها هما الملايات. راني جاي بنتي. سيري دخلي عند ماما كان يجي. دخلي خلي نصور بنتي. دخلي دخلي راني جاي. شوف الدنيا كي دايرة. راني جاي بنتي لا دخلي. سيري عطي لماما قولها ديرو في الماكينة. صيفطها باش تدخل. هانتوما خوتي هو التصوير. شوف الدنيا كي دايرة غزال. ها بنتي سالات. المهم العزاز ها نتوما كما كتشوفوا راه حنا روينتنا روينه. ها نتوما راه حنا سالينا الصابون ديالنا ودابا منعم كيجر هاد المراح. ها نتوما كبير. ايوا تا وصلتنا واحد الزرده ديال نوريكم العزاز. هانتوما شوفوا تبارك الله مرت خالي صيفطت لنا الحلجه غادي نبارطاجيوها معكم ان شاء الله. انا كلها في الشميشه قلت لمنعم حط داكشي اللي في يديك حيت هي الصراحة هاد الحلجه كتكون سخونة زوينة. هانتوما وغنخرجوا ان شاء الله يا ربي. يا جا منعم منعم صافي خلي لا جينا عندنا الشغل هنا غنبقاو. يلا كيولي يهرب لهنا غنجيبو غير تما. يلا المهم العزاز قلت له هاد الحاجة ما غتحلاها في هاد الشميشه هادي. ها نتوما راس خويا حنا دايرين غدانا كما شفتوا بارطاجيناه معاكم. ايوا ها نتوما دابا قلت له ناكلوها سخونة. ايوا سيري يا لاله بديعه الله يرحم داك الوالدة في هاد العواشر. امين يا ربي. الله يخليك مسكينه نساتنا من اي حاجة. الله يرحم الوالدين ويجعل ربي باش ينساكم رحمته. امين. ايوا السي مريم كي جاتك؟ غزاله زوينة والله يعطيها الصحة وكي كتفكرنا الله يتفكرها الخير والرزق. دابا خوتي العزاز كما كتشوفوا احنا صراحة الله القسم فقنا مع وعلى سلامتنا. دابا هادي راه تقريبا 5 د العشية وحنا خوتي كنجمعوا التسبيل برا شي كيكبس وشي كنديرو وشي كنحيدو وشي كنديرو. قوت اللي صبنا فوق القياس مابقاوش كيقدو. خوتي الملايات في دقه صبنا التسبيل في دقه. وانتم كتشوفوا الدويره ديالنا دابا اخيرا ساد النهار ديال الشقا الغليظ كامل. غليظ هاد النهار الثاني ديال هاد النهار. دابا بقاو غاشي مخاد نعمروهم، بقاو غير المخيدات والصالون وبيت النعاس. وتبارك الله عليكم اخوتي. ودابا غندوزو ان شاء الله نخرجوا الطويجين ديالنا غندخلوا بعدا. هذا هو اللي هانتوما العزاز. جيبي لي بنتي صندالتي. المهم العزاز هذا هو البيت اللي كي بارطاجيناه معاكم. مرون وفي شي bagage. منعم راه الصراحة عطاها حقه حتى هو. هاد الجليجه راني غسلتها ووقفتها هنا ضروري نحيد. عندك سمعوا القاده كتقول لكم ها نتوما. المهم العزاز هذه هي هذا هو البيت ديالنا. ها نتوما. هذا راه كنديروا الوالد الصراحة غير بيت الزرع، راكم عارفينه، وبيت الربل. هانتوما كما كتشوفوا حيد شي حوايج ما صالحينش، ولكن المهم هاد القنيات فيه داك البرمة ديال الكانون، داك المهم شي حوايج خاصين الدار، محتاج هذا صالحين للدار. هادو دوك الطويجنات حاشا وجهكم نتاع الطياب، وهادو المعلات ديال ديك الكانون، ديك القدرة جيبها منعم انا مزاوقه، هي مكفيه بهذا. وهذا تما شي باش. هنايا هاد المخاضه فيها حمريه، ديك الصباغه الحمراء اللي كنصبغوا بها الدار، وبياضه. هذا الشعير ديال الحمار حاشا وجهكم. ايوا هذا ما كان والله القسم الى الدنيا دابا تنظمت، بقات دابا حتى حاجة مصوبه. هانتوما لا خطيكم والله يخليكم ليا اغلى متتبعين، حنا كنبارطاجيو معكم هذا الدوزان المدره والفاس وهادو شي مدريات هنايا كنحط عليهم بابا هاد الشعير. دابا خوتي بغيت نطيب لكم في هاد القدرة. اييه هانتوما راني غسلتها عين شوف، ولكن اخوتي بشحال هاد الدور غندير فيها داكشي غيهود غيدير بصح. هانتوما العزاز وغسلتها والله القسم الا شنو لكم. وريها من داخل كي داير، ها من داخل كي داير. المهم ماشي مشكل، ما نزعمش تغامر بالماكله ديالك، ما نزعمش نطيب فيها لا. المهم هذا ما كان، هذا هو البيت ديالنا عزاز، الله يحفظكم لينا ويجعل ربي يوقف معاكم. ودابا غندوزو ان شاء الله نتغداو، واخا راه حنا كلينا داك الحلجه ما دارت لنا والو بحكم العزاز اللي ما راني خبزت، واخا ما بارطاجيتش معاكم ما نكذبش عليكم، كنت مفتونه والشقا، المهم داكشي مصوب عليا ما لقيتش كي ندير نبارطاجي معكم. ان شاء الله فيديو خاص ان شاء الله بالعجينه والخبيز برا. ايوا هذا هو البيض ديالنا ان شاء الله حتى يسخن الحال ونحلقموها نتوما، نديروا له الغايس ونبيضوه ونبلطوه ويولي تيحمق. دابا تشوف دابا غندخلو نجيبو الطاجين ديالنا سيموني ندوز ديتي. المهم العزاز دابا نبارطاجيو معكم الغدا ديالنا. ايوا سيموني الغدا وجد، اخيرا غنتغداو، المغرب غتودن ويلا عاد واقي العصر. تبارك الله عليكم اخوتي العزاز. بنتي كتقول واحد جوج حدك تما، ودير له الفوطه تحت الطاجين باش ما تبقاش كيبقاش ينقز ويجي لهي. رطبولو شي قلت لا. هانتوما لا لا حرقني. وقول لهم دابا كي جاتك الخبز. الخبز اخوتي جات تبارك الله. شوف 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 يلا وحلها ويشوفوا النتيجة. شوف. باش تشوف راسك واش زعما عندك. شوف شوف اخوتي الخبز كي جات. شوف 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 شوفوا الشهد. شوف شوف ايوا شوفوا العزاز، شوفوا هانتوما، شوفوا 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 واش اختكم عندها ما تقول ولا لا. زعما الصراحة هاد النهار صدمتني. هانتوما راه طايبه على العواد، وهذه هي الخبز راه غير كما قلت لكم العزاز. حلي بنتي انت جربي هزي شمت. يلا خوتي تبارك الله عليكم وشكرا لكم بزاف والله يخطيكم. المهم هذا الطاجين ديالنا ما عمرتوش علاش؟ حيت كيبقى غير تما يضيع، والضياعه ما تيامنش بها الله. درنا غير الماكلة ديال جوج الناس قبلوا علينا العزاز، والله يحفظكم لينا ويجعل ربي يسهل عليكم وخيركم في داركم. حنا غير كنبارطاجيو معكم عيشتنا، الله يحفظكم ليا والله يسهل عليكم. ومع السلامة الى فيديو مقبل ان شاء الله يا اغلى متتبعين على قلبي، وشكرا لكم بزاف. شي هاد الخبيزه هادي محمرة بحال طايبه اخوتي في الشمس حق ربي الحبيب. الله يخليك نديروها. مرحبا بكم اخوتي، غير قبلوا غير علينا. الصالون كبير وسط الدار كبيرة، اللي بغى يجي مرحبا مرحبا. الخبيزه راها فين هي، نحيدو الخبيزه وناكلو ولا مرقينا ما نطيبو. الله يخليكم ليا اخوتي. اخوتي الطاجين كيبرد، وسمحوا لنا ومع السلامة الى فيديو مقبل العزاز. كنحمقوا عليكم وكنبغيوكم، ونتمناو هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلبكم يا اغلى متتبعين.